يعني ليه؟ لو انت واخد قرار ان انت ما تاخدش احمد حسام ما تاخدوش، انما انت واخد ميدو. يعني كابتن حسن انا كنت سامع له تصريح في التلفزيون كان بيقول انا ما رضيتش اخد حمص عشان خاطر حمص لعيب كبير وما ينفعش اخده وامشيه. فلو في حد قال للكابتن حسن ان ميدو لعيب صغير يا ريت يجي يقول لي. في ناس عباقره في مصر بقى لهم 5 6 سنين بيقولوا ميدو عمل ايه لمنتخب مصر. احمد حسام اتحارب في منتخب مصر الاربع 5 سنين اللي فاتوا بشكل اتمنى الناس دلوقتي تكون عارفه الحقيقه. هل النهارده في بني ادم عاقل في مصر كلها يقول ان ميدو مش المفروض يبقى موجود في منتخب مصر؟ لان انا نفسي اعرف والناس كلها نفسها تعرف ميدو مش موجود في منتخب مصر ليه؟ انا شايل فرقه نادي الزمالك اخر 4 ماتشات الدوري وشايلها على كتافي وبجري بيها. ميدو سليم وميدو فت وميدو اكتر لعيب في اخر 4 ماتشات في الدوري بيجري في الملعب بشهاده مش بشهاده مدربي. ما تستهزئش بعقول الناس. الناس شايفه والناس النهارده جمهور مصر يكفيني حب جمهور مصر. انا بحب مصر. هل النهارده جزات اللعيب الراجل واللعيب اللي بيموت نفسه عشان خاطر فرقته جزاته ان هو يبقى بره المنتخب؟ هو ده جزاته. ان الكابتن حسن لو خد قرار ان هو ما ياخدش ميدو مع احترامي ليه وطريقه تفكيره